بماني كيك بالكريمه الحامض اللي تيجيو رائعين تيجيو لذاذ. فخليكم معايا نتعرفوا على المقادير والطريقه. بالنسبه للمقادير غادي نحتاجو كاس لاروب د الحليب، كاس لاروب د الزيت، كاس لاروب د سنيده، 2 بيضات، قشور ديال الحامضه، قبصه د الملح، 2 كيسان ديال دقيق د العنبه، 2 خمارات حمر وخمارات الفاني. ندوزو لطريقه التحضير. بالنسبه لطريقه التحضير غناخدو بول غنوضعو فيه 2 بيضات، سكر سنيده، صوص الفاني. غادي نطربو الكل مزيان. بعد ما خلطنا البيض والسنيده مزيان تولنا لنا الخليط على هذا الشكل، غندوزو باش نضيفو المكونات الاخرى. غنضيفو حليب، الملح، قشور الحامضه، نحط المكونات غنضيفو الزيت، غادي نخلطو، وغنبداو نضيفو الدقيق اللي غربلتو هو والخمارات. غنستمر بنفس الطريقه حتى نكمل الكميه ديال الدقيق كلها. وفي الاخير غادي نضيف 2 معالق كبار ديال الفرميسيل الاسود اللي كنت واضعه في المجمد. غادي نخلط من بعد ما خلطت الخليط ديالي واصبح لي على هذا الشكل. غناخذ ليمون اللي سبق لي ودهنتهم بالزبده ورشيتهم بالدقيق، غادي نوضع فيهم الخليط. غادي نستمر بنفس الطريقه حتى نكمل الكميه العجين ديال الخليط ديالي كله. من بعد ما سليت الكميه ديال الخليط اللي عندي كلها غندخلهم الفران ندوزو باش نحضروا الكريمه. بالنسبه للمكونات ديال هذه الكريمه غادي نحتاجو كاس ديال السنيده، كاس ونص ديال الحليب، نص كاس ديال عصير الحامض، 2 معالق كبار ديال النشا، معلقه كبيره ديال الزبده، دانون بنكهه الفاني، راس معلقه ديال الروح الحامض، قشور حامضه، وجوج صفار د البيض. ندوزو لطريقه التحضير. غنبداو بطريقه تحضير الكريمه. غنديرو صفار د البيض، سنيده، وغادي نخلطو. من بعد ما خلطت البيض والسنيده غنضيف النشا، قشور الحامضه، عصير الحامض، الحليب. غادي نخلط المكونات. من بعد ما خلطتهم غادي نوضعهم فوق النار حتى تعقد لنا الكريمه. بعد ما عقدنا الكريمه غنضيفو
ملعقه كبيره الزبده، وغادي نحركو حتى تذوب لنا الزبده. من بعد ما حيدنا الكريمه ديالنا فوق النار غادي نضيف ليها راس معلقه بالروح الحامض، ودانون الفاني. وغادي نحرك المكونات وغندوزو باش نعمرو الميني كيك ديالنا. غندوزو باش نعمروهم بالكريمه. غنكمل بنفس الطريقه حتى نكمل الكميه كلها. وكان هذا هو الشكل النهائي ديال لي ميني كيك ديالنا بعد ما زينتهم بالقليل من الفيرميسيل الاسود. شكرا على المشاهده، نتلاقاو في وصفه جديده ان شاء الله، وبالصحه والراحه.